오늘은 영상이 바로 주인공입니다. Hello hello. البطلة ديال الفيديو ديال اليوم هي انا. Donc اليوم غادي نتعلموا اللغة الكورية، ولكن بواحد الطريقة اللي غادي يبغيوها البنات بزاف بزاف. كيف كتشوفوا قدامي Korean skincare product، يعني الفيديو اليوم غادي يكون على العناية بالبشره. واول حاجة قبل ما نخدموا بهاد les produits ولا نبريزونطيوهم حنايا كاع، خاصنا نعرفوا شنو هي البشرة باللغة الكورية اللي هي 피부، والوجه هو 얼굴، وال skincare هو 스킨케어، يعني بحال ال English ساهله غير كيتبدل النطق. هي Seoul Glam، واللي هي واحد الماركة 100% كوريه، واللي دابا عندي لكم خبر مفرح مفرح مفرح، ولات متاحة في الاسواق المغربية عند مرجان. مرجان اللي كتعرفوا وكنعرف حتى انا، يعني مرجان هو المحل ديال التسوق التجاري grande surface. Donc فيها تقدروا تلقاو هاد les produits بواحد الاثمنه جدا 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 مناسبة. عندنا هو ال oil cleanser، وواحد القضية اللي خاص ضروري يعرفوها البنات ومهمة بزاف على ال skincare، هو انه بالنسبة للميك اب فاش كنبغيو نمسحوه ضروري خاصنا نديرو double cleansing، اللي هو en premier pas اننا كنمسحو البشرة ديالنا بواحد الصابون اللي كيكون زيتي، عادة باش موراه كنديرو واحد الصابون اللي كيكون فيه الرغوه وباش ينقي لينا من موراه البشرة. ثاني منتوج عندنا هو toner. ثالث منتوج عندنا اللي هو الكريم، يعني هذا c'est une crème hydratante اللي كديريها مورا ما كتسالي skincare ديالك. ثم رابع منتوج عندنا هو l'écran ديال الشمس اللي هو sunscreen. By the way كيف كتشوفوا هنا راه فيه ال SPF 50، يعني شي حاجة مزيانه للبشره ديالكم. هذه هي النتيجة ديال وجهي من بعد ما استعملت ال product تاع Seoul Glam، وان شاء الله كاين part 2 اللي غادي تشوفوا فيه الكماله ديال ال product، وغادي ندير لكم من بعد حتى فيديو وانا كنستعملهم باش تشوفوا الفرق. Bye bye.